بسم الله الرحمن الرحيم، وحلقه سؤال جواب اسال في الشبكه رقم 220 من غير بقى لا موجز ولا بتاع. هنفتح الكومنتات كده واخد الاسئله كده جاوب على اغلبها عشان في فعلا اسئله حلوه. وعشان كده قبل اي حاجه اعمل لايك للفيديو واشترك في القناه وكمان فعل علامه الجرس. وكالعاده نبدا نصلي على سيدنا محمد، وعندنا اسئله فنيه واسئله غير فنيه. عبد الرحمن ياسر بيقول شايف ان صلاح بقى اسطوره ليفربول؟ اكيد طبعا من ضمن اساطير ليفربول، ما اعتقدش بالارقام وبكسر الارقام، ويعني الموضوع مش محتاج. محمد وحيد سؤال صعب على الاهلاويه، ماذا لو دخل الاهلي الموسم الجديد بدون مهاجم مع رفض القندوسي الرحيل؟ يعني قبول راي كيف احمد امين اوفا واحمد حسن كوكا الاهلي؟ اعتقد دي حلول وسط كلها. الاهلي لو دخل الموسم الجديد من غير مهاجم، هل حياه الاهلي تتوقف؟ عادي من غير مهاجم، بيجيب افريقيا بياخد الدوري، بس الامور هتبقى واقفه على حركرك، اللي هو تبقى انت ايه، انت عندك حته ناقصه، هتبقى متوقف على حلول تانية، اللي هو الجناح عندي يكون مؤثر ويسجل، عندي مثلا بيرسي تاوي يكون بتألقه بيسجل، حسين الشحات بتألقه بيسجل، امام عاشور مثلا يعمل اضافه ويسجل، يعني هتكمل عادي، بس مستني انصاف حلول تانية هي اللي تحل القصه. هل انت ضامن القصه دي؟ هل ضامن الاجنحه بنفس التألق وبنفس التسجيل، وتستنى مهاجم بقى يسجل هدف ويضيع 10؟ لا، هتبقى في قلق. ما اقدرش اقول لك انها هتوقف حياه الاهلي، ان الدنيا شغاله عادي جدا، بس هتبقى انت منتظر حلول تانية وربنا يسترها معاك. وبالاخص انك عاوز بقى تروح كاس عالم انديه، عاوز تقدم حاجات مختلفه، كل ده هتبقى واقف على حركرك. احمد سامي هل كريم فؤاد هيبقى ليه دور في الجناح اليمين في وجود تاو ورضا سليم وكريستو؟ اعتقد صعب شويه، لان برضو كريم فؤاد الجزء لو فاكرين يعني كان من اول موسم اللاعب في جناح كان فكره انطلاقته وسرعته، يعني في مساحات ويجري بسرعه، مش متنوع الحلول. فقدام بقى واحد زي بيرسي تاو بقدراته المتنوعه ورضا سليم بقدرات متنوعه اخرى، يعني بقى عندك في 2 اجنحه حلول كتيره مختلفه، مش معقوله هتضحي بيها كلها من اجل كريم فؤاد، فهيبقى صعب الصراحه مكانه في الجناح اليمين. هنشوف بقى هيشوفوا ازاي كولر ويظبطوا ازاي. احمد عوض كالعاده اسئله عميقه، هل الكره بتلعب دور سياسي في العالم كله؟ انا بحس ان احنا بنأفور في النقطه دي. يعني ايه الدور السياسي؟ يعني ممكن يكون موجود في جزء، بس ساعات بحس ان بنأفور شويه. اقول لك ايه، الكره معموله عشان الهاء الشعوب، فتلاقي دايما ايه لما يعني ايه جمهور فريق مثلا فريق يفوز ما يقولش انها الهاء شعوب، يعني يقول بقى فخر والتاريخ والكيان، يخسر يقول لك يا اصل الهاء الشعوب. مش عارف، انا بشوف يعني ايه الدور السياسي اللي بتلعبه الكوره بشكل مؤثر فيه بس بشكل كبير، مش عارف لو حد عنده ممكن يقول لي. يعني محمد ابراهيم اجابه صادمه، هل مطمن للزمالك مع اسوريو؟ لا، ولا خالص، ولا بالفم المليان، ولا بالبنط العريض. ليه بقى؟ لان النجاح في الزمالك العناصر بتاعته مش بس اسوريو، متوقفه على عناصر تانية شكلها مش موجوده او مش هتيجي. يعني اسوريو ده يبقى افضل مدرب في الدنيا كلها وفي العالم وفي التاريخ، بعدم وجود العناصر التانية هيقع. اولها صفقات، تانيها استقرار. هو فين؟ مين هيعمله؟ الامر في الزمالك صعب. يعني بتتكلم ان انت مجلس اداره مش عارف موقفه ايه، طب انتخابات امتى؟ طب مرتضى هيدخل انتخابات ولا مش هيدخل الانتخابات الجايه؟ ممنوع ولا ممكن يدخل؟ طب هيجي حد تاني؟ طب الصفقات والموسم بدأ، فين الصفقات اللي عملتها؟ فتلاقي نفسك بدأت الموسم الجديد بنفس القصه. اسوريو بقى طريقته فنياته افكاره بلح كله، في الاخر مش هيقدم حاجه في ظل القصه الموجوده. لو ما عملتش صفقات قويه انت عاوز تبني فرقه، الامور صعبه الصراحه. طاهر رأفت بيقول لو مكان هاري كين تجدد ولا تروح البايرن ولا تروح الريال؟ يعني انا مش عارف هو يعني خيار التجديد مع توتنهام هو حطه، يعني هو حل ازاي من الحلول بالنسبه لهاري كين؟ هو مستني ايه؟ طبعا اكيد كان يروح الريال او البايرن او اي حته يعني هيعيش حياته كلها في توتنهام، يطلع مركز 5 و6 كل مره. سليمان محمود هل سيف الجزيري لاعب مزاجي او كسولي ولا دي اعلى قدراته؟ لا خالص، ما اقدرش اقول ابدا على الجزيري انه مزاجي ولا كسولي، لا مش شايف كده خالص، بالعكس ده اكتر راجل بيضغط ومجتهد في اللعب، يعني بالعكس يعني تحس انه طف وحاد وقوي على طول في اللعب، ده خالص، بس هي قدراته كده، وهو مش سوبر وهو مش عادي، هو في منطقه بين البنين، عشان كده تلاقي مستوى احيانا عالي واحيانا قليل. عمر بلال هل بيراميدز الموسم القادم هيكون المنافس الاول الاهلي بسبب وضع الزمالك؟ بيراميدز عامل فرقه قويه جدا، مهند لاشين بقى ومحمود عري ومرعي وبوبو، يعني ما اعرفش هو رسمي لسه مش رسمي، بس شبه ان هم خلصوا مع الناس الموجوده اصلا، مع كمان فكره المهاجم اللي جابوه من الكونغو. لو نجح
انت بتسد اكبر مشكله بقالك يعني سنه سنتين عمال بتعاني وتعمل حاجات في الملعب بس مفيش مهاجم. لو نجح المهاجم ده الفرقه دي بس تلعب يعني ايه يبقى عندها دوافع للاعب. فاضل بس المدير الفني مع كامل احترام الباتشيكو، مع كامل احترام الباتشيكو، يعني لو عايزين يكملوا القصه هات بقى مدرب تقيل، سيبك من باتشيكو وانصاف الحلول ومش عارف وحته هنا عاوز مدرب تقيل بيشتغل بجد. بيراميدز عنده فرصه كبيره، فرقه في كل مركز في 2 3 موجودين. محمد سمير ميدو، هل شايف ان صفقه رضا سليم سعرها مش عالي شويه 80 مليون اللي هي 2 مليون دولار؟ يعني لما شفت الرقم كتير شويه، استغربت ان ممكن لاعب صغير يبقى رقم كبير كده. توقعت ممكن تكون مليون ونص بالاخص لسه سنه صغير، بس عامه حكايه الارقام دي يعني ما بقتش مفهومه ويعني والارقام بقت عاليه، يعني ما بقاش حد يتوقف عندها كتير تهيألي. فظل الاسعار حتى بتقول لاعب في مصر هنا يقول لك عاوز 50 60 مليون، اللي هي بتتكلم مليون ونص، فاللي بره جيبه كام بقى؟ يعني المهم ينجح في الاخر ينجح، كل الفلوس دي مش هيبقى عندك فيها مشكله. عمر بلال، تفتكر كولر الموسم القادم هيلعب بنفس طريقه اللعب 4-3-3 ولا هو عامل كده عشان جوده اللعيبه وهيلعب بطريقه هجوميه؟ لا، ما هي 4-3-3 مع كولر دي طريقه هجوميه يا راجل، في ايه؟ هو كان بيلعب بطريقه دفاعيه، ده كان بيلعب اولا 4-3-3 مش دفاعيه خالص، ومفيش اي طريقه لعب في الدنيا الهجوميه ودفاعيه، انت بتحورها حسب امكانيات اللعيبه وحسب الاوامر بتديها لعيبه في ارض الملعب. فهو كان بيلعب بيها بطريقه هجوميه، واعتقد انه هيكمل بيها وهي الاكثر توازنا. واعتقد يعني الفتره الجايه واحنا شايفين زمان يعني باستثناء اوسوريو ما قبلها او الاهلي او منتخب مصر، هي 4-3-3 اكثر توازنا دلوقتي، وانسى حكايه 4-2-3-1 وهيلعب بايه تاني، لا اعتقد هيكمل بيه. عمر صبري، ايه رايك في صفقه يوسف بلالي للزمالك؟ تقريبا ده مثلا 5 سنة نجاوب على نفس السؤال، عامل زي كده انضمام احمد الصالح مدافع سوريا للاهلي. بقت حاجات من الحفريات، يعني اللي هو خلاص يوسف عارف، يعني نفضل كده ايه، يوسف بيجي الزمالك 28 سنه 29 سنه 30 سنه 31 سنه، اعتقد كسر ال 30 سنه، لاعب اكيد مفيش خلاف عليه يعني، بس انت لا معاك فلوس تجيبه ولا هتجيبه، وهتفضل برده من الايه يعني ايه مكتوب على ورق بردي ان يوسف في البدايه هيلعب في الزمالك ولا يلعب في مصر اصلا. محمد عبد الله، هل ناصر ماهر ومحمد شحاته في نص الملعب كفايه الموسم الجاي؟ هو لا مش كفايه. انت كان عندك واحد اسمه فرجاني ساسي فقدته، ثم كان عندك واحد اسمه امام عاشور فقدته، محتاج بقى تضرب الاثنين دول في الخلاط وتجيب له واحد كباره كده، برنس البرانيس وسوبر يقود المنطقه دي، وحط جنبيه بقى ناصر ماهر ومحمد شحاته واحمد عبد الله وخميس جمعه والسعيد محسن واي اسم انت عاوزه. بس لو مفيش خالص بح، وفي ناصر ماهر ومحمد شحاته احسن موجودين، يعني احسن من الوضع دلوقتي، احسن مفيش. ناصر ماهر هيديك حته توازن شويه واستحواذ على الكوره ونقل الكوره لقدام، محمد شحاته برضو حته شويه، بس مش دي الحلول اللي انت محتاجها عشان تنقذ نفسك يعني. محمد سمير ميدو، اراك في عقوبه عامل خلع الملابس بتاعت المصري؟ لا بص، العقوبه انا ما عنديش مشكله، التصرف اللي حصل هي الحاجات دي اللي بتؤدي الى فتن بعد كده، عقوبه كبيره يعني ما عنديش خلاف ولا نقاش في القصه دي، بس ان لا عقوبه زي كده بالشكل ده واهانه لاعب مثلا اللي عملها حسين الشحات مباراتين، لا يبقى بنهزر يعني. العقوبه دي انا ما عنديش مشكله فيها خالص، بس ما ينفعش يبقى عقوبه حسين الشحات ماتشين، فاهانه تيشيرت تؤدي الى كذا كذا ماشي 2 واهانه انسان ماتشين بس، لا مش منطقي يعني. قول لي انت مختلف معايا، قول لي المنطق فيها ايه؟ مش شايف فجوه كبيره؟ طب لو كان اللاعب اللي اتضرب بالقلم ده من زمالك مثلا، هل تبقى نفس القصه ولا هي المعامله ان بيراميدز ملوش جمهور؟ ما اعرفش، بس اكيد كلام مش منطقي يعني. احمد عبد الهادي بيقول ما جالكش احسان الدوري السعودي هيكون مش بالقوه المتوقعه، بالاخص اللعيبه رؤيتها واضحه رايحين عشان الفلوس. لا انا مش شايف كده، واي حد بيروح في اي حته على فكره بيروح عشان الفلوس، احنا بس ايه حاطين الحته ايه ان السعوديه ودوري عربي فبيعملوا ده وحش، ما بيروحوا في كل حته في اوروبا وجزء منها عشان الفلوس، او بينتقل من نادي لنادي عشان الفلوس. انا شايف مش دي مشكله، هي قصه ممكن انت متخيل الدوري السعودي كله بقى كله نجوم، هي قصه في 4 فرق يعني. انت ممكن تجيلك احساس في لحظه كده افتح اي ماتش في الدوري السعودي نجوم عماله تلعب، هي 4 فرق بس مش كل الدوري، فممكن التاثير ممكن مش بنفس الدرجه الفظيعه، او برضه تظل حته مبهمه هنشوف، مع ان شفنا حته من بعض المحترفين في البطوله العربيه، بس اعتقد هم واخدين الموضوع كمان خطوات يعني. مش الموسم الجاي هو ده التوب بتاع الكره السعوديه، ده خد بالك ده اول سنه، لما اول سنه تعمل كده وتجيب كام من النجوم ده نجاح كبير جدا.
لو عرفت تستثمره بقى وتنجح القصه ويبقى كمان عامل اغراء للعيبه تانية، اعتقد تفرق كمان بشكل كبير يعني. محمد اشرف، هل لو كان اسوريو بيدرب الزمالك موسمين مع بن شرقي وطارق حامد وساسي والونش كان هينجح في طريقه لعبه؟ على الاقل كان هينجح هجوميا. طبعا اسوريو مدرب مميز جدا في الناحيه الهجوميه، بيحط اللعيبه في مواقف وبيحط الفرقه بشكل جماعي، وزي ما الماتش بتاع النصر كده قلت في عز ما انت بتدافع هو مدي تعليمات، ساعه ما بتحول هجوميا في عدد موجود ما بلعبش بشكل عقيم ده وانا بدافع، فادتني فرصه ان انا ممكن يبقى عندي في لقطه في زيزو وعمر جابر فتوح في جبهه واحده، وكنت في نفس اللحظه بدافع ب7 8 لعيبه، فقدرت اعمل عرضيه سليمه فاجيب ضربه جزاء. فكان كان ممكن دفاعين تظل نفس المشاكل، انه عنده حته مرتبطه بيه شويه ما قبل البطوله العربيه، بس هجومين كان عنده فرصه كبيره وهيبقى الشكل مختلف تماما. كواليتي يا باشا، كواليتي اللعيبه. ابراهيم صلاح النجار بيقول رأي كهرباء افيد جناحي بيكمل جوه ولا مهاجم متاخر ولا مهاجم زواد الحالي؟ لا اعتقد افضل شكل الكهرباء صعب تلاقي غيره هو مهاجم. مهاجم متاخر ممكن لو بتلعب في بعض الاحيان 4-4-2، دي حاجات قليله جدا ما بتحصل يعني. جناح انا شايف صعب يعني، وده رايي من زمان، قدرته في التحكم على الكره يعني القصه دي بعيده قوي على الجناح، يعني هو مهاجم وعمال يخطف كده. بيقول سؤال تاني، رايك ايه؟ هل شيكابالا ممكن نقول عليه اسطوره من اساطير الزمالك؟ اكيد طبعا، ويعني وبص ده حق يعني ملك جمهور الزمالك هو اللي جاوب على الاجابه دي، بس اسطوره قدمت حاجه اقل بكتير بكتير قوي، يعني ما يجيش 20-30% من اللي كان لازم يقدمه وفقا لامكانياته. وبيقول الاهلي كان جاي له عرض ديانج ب5 مليون ما رضاش يبيعه بقى حمدي فتحي. ممكن تبقى وجهه نظر فنيه، زائد كمان حمدي فتحي بتاعك يعني لما يرجع لك. ديانج لو طلع بره غالبا ممكن ما يجيلكش تاني، اعتقد دي القصه. بيقول ايمن اشرف اقل من ربيعه، انا وجهه نظري لا، يعني مش هقول كولر ظلم ايمن اشرف، بس ما كانش يستحق القصه دي قوي كلها الا اذا كان في يعني مقابل رامي ربيعه، وجهه نظري. محمد عبيد، هل بعد رحيل علي لطفي الاهلي محتاج حارس مرمى لكل خبره شوبير؟ لا انا مش شايف كده. اولا علي لطفي مع كامل احترامي ليه يعني ما كانش عامل اضافه في حاجه، وبقاله سنين قاعد ما بيلعبش، يعني علي لطفي مش مميز قوي يعني. محمد الشناوي ما شاء الله ثابت ومستقر على طول، ومش مثلا بيتصاب او بيغيب كتير، زائد مع حارس زي مصطفى شوبير صغير، ده وضع طبيعي. يعني اصل هتجيب حارس يبقى تاني، هتجيب من بقى واحد هيبقى عادي، وتحط مصطفى شوبير تالت يبقى عمره ما هيشمها. لا انا شايف التوليفه دي توليفه حلوه تنفع، ما فيهاش اي مشكله. طيب نكتفي بهذا القدر من الاسئله، وبعتذر لاي حد ما قلتش سؤاله. وفي الاخر سؤال حلقه، بالنسبه لك كاهلاوي لو الاهلي دخل هذا الموسم ومفيش مهاجم ايه الوضع؟ وبالنسبه لك كزملكاوي هل شايف الزمالك الموسم الجاي ممكن يبقى عنده صعوبه في منافسه بيراميدز مش الاهلي؟ اعمل لايك الفيديو واشترك في القناه، وقبل اي حاجه خليها دايما في الشبكه.